لطيفة بن مهيدي شقيقة الشهيد البطل العربي بن مهيدي تلتحق بمسيرة الأسطورية. قلت لك على واش خرجتي اليوم؟ انا خرجت لتحرير الشباب من السلطة هذه والظلم نتاعها. حبيت الجزائر يحكموها الشباب المثقفين تاع الجزائر وما يقولوش الشباب ما عندوش معنى، على خاطر بعد الاستقلال في الثورة كانوا كلنا شباب، وبعد الاستقلال كنا كلنا شباب. كيفاش اليوم الشباب ما عندوش حق؟ اليوم حق الشباب وقف، هذا هو اليوم تاعو. نقول لك الصح الصح، هذا وين حبيناكم تاع الصح، هذا وين حبيناكم تاع الصح، والله كيما راني نقول لك هذا وين حبيناكم تاع الصح، parce que علاه غلطونا وهذا وين حبيناكم تاع الصح. راك مع الشعب. خلوها تمشي خلوها تمشي خلوها تمشي. Libérez libérez la circulation libérez. خاوتنا ولاد بلادنا، خلوها تمشي خلوها تمشي خلوها تمشي خلوها تمشي. La grande poste راهي مرا كبيرة خلوها تمشي، راهي مرا كبيرة خلوها تمشي. Vas-y normal والله رجع على pacifique pacifique. هاي قلتم الجزائر للشباب وليس للشياب. صحيح. Libérez libérez خلوها تمشي خلوها.